Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Herkesin dua soran kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün inşallah bu videomuzda sınavların önce okunması tavsiye edilen sınav duasını, başarı duasını inşallah hep birlikte dinleyeceğiz. Bu duayı arkadaşlar LGS sınavına girecek arkadaşlarımız da üniversite sınavına yani AYT'ye, TYT'ye girecek, ehliyet sınavına girecek ve diğer tüm sınavlara girecek olan tüm dostlarımız inşallah bunları okuyup bundan inşallah faydalanabilir. Bu duamızı sonuna kadar dinlemeye gayret gösterin. Ben burada bu duayı birkaç kere tekrar edeceğim inşallah Rabbim hepimizin sınavlarında başarılar nasip etsin diyelim Ve duamıza başlayalım Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Rabbi zidni ilmen ve fahmen ve elhikni bil salihin رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا حافظ يا رقيب يا نصير يا الله رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفهما والحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل لغده من لساني يفقه قولي يا حَافِظْ يا رغيب يا نصير يا الله رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل لغدة من لساني يفقه قولي يا حافظ يا رقيب يا نصير يا الله رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل لُغْدَةً من لساني يفقه قولي يا حفيظ يا رقيب يا نصير يا الله رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفحما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا حفيظ يا رقيب يا نصير يا الله رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل لغدة من لساني يفقه قولي يا حفيظ يا رقيب يا نصير يا الله رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل لغدة من لساني يفقه قولي يا حفيظ يا رقيب يا نصير يا الله رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحل لغده من لساني يفقه قولي يا حفيظ يا رقيب يا نصير يا الله رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل لُغْدَةً من لساني يفقه قولي يا حفيظ يا رقيب يا نصير يا الله رب يسر ولا توسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا حفيظ يا رقيب يا نصير يا الله رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل لُقْدَةً من لساني يفقه قولي يا حفيظ يا رقيب يا نصير يا الله رَبِّ يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفهما والحقني بالصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قومي يا حفيظ يا رضيع يا نصير يا الله. رب يسر ولا توسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا حفيظ يا رقيب يا نصير يا الله رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل لُغْدَةً من لساني يفقه قومي يا حفيظ يا رقيب يا نصير يا الله رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير Evet değerli dostlarım inşallah bu şekilde sınavdan önce okuması tavsiye edilen bu başarı duasını sınav duasını hep birlikte dinledik. Rabbim inşallah isfa etmeyi nasip eylesin. Bizler inşallah bu sınav duasını LGS sınavından önce, AYT sınavından önce veya TYT'den önce veya TUS'tan önce veya Ehliyet sınavdan önce okumaya gayet gösterelim. İnşallah bu dua sayesinde Rabbim bizim bu sınavlarımıza bizlere başarılar nasip eylesin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.